يعطيكم العافية التامين. اليوم يا مس رح ناخذ أسئلة تبسيط التعابير الجبرية. رح نبلش يا مس بحل السؤال الأول اللي بحكي لنا ما قيمة كل مما يأتي. لحتى أوجد قيمة كل مما يأتي لازم بالبداية إني أوزع الجذر. بدي أحكي يساوي جذر 100 ضرب جذر 36. جذر 100 كم يا مس؟ 10 ضرب جذر 36 اللي هو 6 بيعطيني كم يا مس؟ 60. هيك احنا اوجدنا القيمة العددية للفرع ألف. تمام يا مس؟ هلا يا مس بالنسبة للفرع باء شو عندي؟ عندي 16000 وعندي الجذر تكعيبي. بدي يا مس أفصل الألف ضرب الجذر التكعيبي لل16. أول شيء يا مس بدنا نعرف إنه الجذر التكعيبي للألف 10 ضرب. هلا يا مس هل 16 مكعب كامل؟ شنو مكعب كامل؟ يعني هل في 3 أعداد نفس بعض أضربهم ببعض يعطوني 16؟ الجواب أكيد لا يا مس. فشو رح نعمل؟ رح نحكي الجذر التكعيبي لل16 هو شو بيساوي 16؟ 8 ضرب 2. حللت ال 16. هل 2 مكعب كامل؟ أكيد لا. هل 8 مكعب كامل؟ نعم. إذا شو رح أعمل؟ رح أحكي 10 ضرب بدي أوزع الجذر. الجذر التكعيبي لل8 ضرب الجذر التكعيبي لل2 شو بيساوي يا مس؟ الجذر التكعيبي لل8 2. 2 ضرب 10 20. جذر التكعيبي للاثنين. شو عملنا؟ الجذر التكعيبي للاثنين ضلت مثل ما هي. طلعنا قيمة الجذر التكعيبي للثمانية اللي هي 2 وحكينا 2 ضرب 10 فأعطاني 20 والجذر التكعيبي للاثنين بتبقى مثل ما هي. هلا يا مس بننتقل للفرع ج. نبلش من هون. الفرع ج أول شيء عندي الجذر تربيعي صح؟ هل ال 81 مربع كامل؟ جواب نعم. هل ال 64 مربع كامل؟ جواب أيضا نعم يا مس. شو رح أعمل؟ رح أوزع الجذر على البسط وعلى المقام. رح أحكي جذر ال 81 على جذر ال 64. جذر ال 81 شو يا مس؟ 9. جذر ال 64 8. تمام يا مس؟ هلا بننتقل يا مس للفرع ها. بالفرع ها في عندي الجذر التكعيبي للسالب 9 ضرب الجذر التكعيبي لل3. هلا هون بدك تلاحظ اللي داخل الجذر شو يا مس اشارته؟ سالبه. وهون بصير هون صح ليه؟ لانه الجذر تكعيبي. طب لو تربيعي ما بصير. طب شو بدنا نعمل؟ بدي يا مس احطهم كلياتهم بجذر واحد. بدي جذر واحد. شوفي يا مس شو رح نعمل هون؟ رح احكي الجذر التكعيبي للسالب 9 ضرب 3. ليه يا مس؟ لأن ال3 مش مربع كامل ولا مكعب كامل وال9 مربع كامل لكنها مش مكعب كامل لأنه هون عندي الجذر تكعيبي. طيب لو خليت ال9 وال3 مع بعض مش بصير ال9 مكعب كامل لأنها بصير 3 و3 و3 بتصير يا مس مكعب كامل. فبنحكي تساوي الجذر التكعيبي للسالب 27. هل ال 27 مكعب كامل؟ الجواب نعم. طب شو هو الجذر التكعيبي لل 27؟ 3. والإشارة السالبة بتطلع لبرا. تمام يا مس؟ طيب هلا بننتقل يا مس للفرع واو. بالفرع واو عندي هون ال 125 بالألف طبعا داخل الجذر التربيعي ضرب جذر 2. طبعا لا 2 مربع كامل ولا ال 125 مربع كامل. شو بدنا نعمل؟ ندمجهم داخل نفس الجذر. بدي احكي 125 هي بالألف صح؟ عادي يا مس اخليها على ألف. بصير صح يا مس؟ ضرب 2. تمام يا مس؟ يساوي نعمل جذر هون
هلا ال 125 على 1000 ضرب 2 هل في اختصار بين الاثنين وال1000؟ الجواب نعم يا مس. ليه يا مس؟ لأنه مش ال1000 عبارة عن رح أحلل ال1000 لحتى تكون واضحة لكم. صح ال1000 10 ضرب 10 ضرب 10 10 خليتها مثل ما هي و10 الثانية كمان خليتها مثل ما هي، ال10 الأخيرة حللتها ل 2 ضرب 5. تمام يا مس؟ طيب خلينا نحلل كمان، نكتب 2 نكتب ال 125. هلا ال 125 عبارة عن شو؟ 5 ضرب 5 ضرب 5 صح يا مس؟ طب يا مس هون عندي 2 ضرب 2. شو اللي عملناه؟ ال 125 حللناها لثلاث خمسات والاثنين هي اصلا مضروبة فيها فكتبتها هون. طب المقام يا مس 1000 ضرب 1 1000 فصار المقام لتنتين صح يا مس؟ حللت المقام حكيت 10 ضرب 10 ضرب 10 ال10 الأخيرة حبيت أحللها ل2 و5. هلا بنشوف ليه؟ لأنه 2 بالبسط و2 بالمقام هاي بتروح مع هاي. شو بصير عندي هون؟ 1 و5 بالمقام و5 بالبسط شو بصير؟ هاي يا مس بتروح مع هاي. تمام؟ صار عندي جذر ال5 ضرب 5. جذر ال5 ضرب 5 ايش هو يا مس؟ مش هو جذر ال25 على 100. ليش كتبت ال100؟ لأنه هون ضل عندي 10 ضرب 10 100. طبعا ممكن ما نكتبها هيك بس عشان تشوفوا. شو بتساوي يا مس؟ مش بتساوي جذر ال25 على جذر ال100 وتساوي 5 على 10. بعيد يا تامر هلا هذا الفرع انتبهوا معي. حكينا يا مس هون عندنا ال 125 بالألف فكتبتها أنا على صورة 125 على 1000 وطبعا دمجنا حطيناهم اثنين بجذر واحد عشان نعمل تبسيط يعني اختصارات ونسهل على حالنا ونحاول انه نوصل لمربع كامل. هلا عندي هون ضرب 2. شو قد ضرب؟ بضرب دائما البسط ضرب البسط والمقام ضرب المقام. يعني 2 ضربت بال 125 بالواحد نضرب بالألف. جيت هلا هون يا مس قلت ليش ما احلل ال 125 فحللتها ل 5 ضرب 5 ضرب 5 ضرب 2. هاي 2 من اجت؟ 2 موجوده هون. طيب يا مس بالألف اللي هي 10 ضرب 10 ضرب 2 ضرب 5. ليه؟ 2 وال5 ما هم 10 يا مس صح؟ هلا حذفت الخمسه اللي من فوق مع الخمسه اللي بالمقام والاثنين اللي في البسط مع الاثنين اللي في المقام. شو ضل عندي؟ جذر ال5 ضرب 5 اللي هو جذر ال25 وجذر ال10 ضرب 10 اللي هو جذر ال100. جذر ال25 على جذر ال100 هون وزعت الجذر يساوي 5 على 10. تمام يا مس؟ هلا يا مس بدنا نحل الفرع الجذر التكعيبي للاثنين بدي اضربه بالجذر التكعيبي للاربعه ناقص الجذر التكعيبي لسالب 32. ننتبه كثير منيح يا مس. هلا الجذر التكعيبي للاثنين بدنا نكتب هون الجذر التكعيبي للاثنين خليه مثل ما هو افتحي القوس. الجذر التكعيبي للأربعة مش هو نفسه الجذر التكعيبي لاثنين هو 2 صح يا مس؟ بنزل إشارة الطرح. إشارة السالب هاي اللي جوا الجذر التكعيبي بتطلع منه الإشارة السالبة فبقدر أطلعها لبرا. تمام يا مس؟ وأحكي هاي الجذر التكعيبي وأحلل 32 لما أحللها بتطلع 2 قوة 5. كم تطلع يا مس؟ 2 قوة كم؟ قوة 5. وهون حكينا 2 قوة كم؟ قوة 2 يا مس. تمام يا مس؟ طيب نسكر القوس. هلا هون يا مس بدي أكمل هون اللي بدي أحكي الجذر التكعيبي للاثنين التزمت ما هي الجذر التكعيبي للاثنين قوة 2. هلا ناقص ولا ناقص شو بصير؟ أو سالب ولا سالب؟ زائد يا مس. الجذر التكعيبي
ل2 قوة 5. هلا يا مس بدي اضرب، استخدم خاصية التوزيع واضرب الجذر التكعيبي ل2 مع الجذر التكعيبي ل2 تربيع، او 2 تربيع لها الجذر التكعيبي، بدي اضرب هاي مع الجذر 2 وبدي اضرب 2 قوة 5 تحت الجذر التكعيبي مع الجذر التكعيبي ل2. خلونا نشوف كيف بده يطلع. بنكتب يا مس الجذر التكعيبي ل2 ضرب الجذر الاولاني اللي هو الجذر التكعيبي ل2 تربيع. نحط يا مس هون اشارة جمع. الجذر التكعيبي ل2 ضرب شو يا مس؟ ضرب الجذر التكعيبي ل2 قوة 5. هلا ما في قوس فما في مشكلة. طيب يا مس، هلا يا مس في حالة الضرب تجمع الأسس، والاثنين قوة أو 2 هون يعني جذر الثلاث عفوا، بدأ إني أكتبها على صيغة 2 قوة 1 على 3، صح يا مس؟ أو ممكن إني أعطيكم إياها بطريقة أسهل من هيك، إنه أكتب هدول الاثنين داخل جذر 1 وهدول الاثنين داخل جذر 1، هاي أفضل لكم الطريقة صراحة. طيب الجذر التكعيبي لا 2 ضرب 2 تربيع زائد الجذر التكعيبي ل2 ضرب 2 قوة 5. تمام يا مس؟ هلا بنكتب هون شو بيساوي؟ 2 قوة 1 و2 قوة 2 في حالة الضرب تجمع الأسس، فشو بصير؟ 2 قوة 3 يساوي الجذر التكعيبي ل2 قوة 3، صح يا مس؟ زائد الجذر التكعيبي لا 2 هون في عندي 1 وهون 5 بتصير 2 قوة 6. فلما نطلع يا مس الناتج النهائي هذا التكعيب بروح مع الجذر التكعيبي فبطلع عندي 2 زائد هلا ال6 يا مس عبارة عن شو؟ عبارة عن 2 وفي برا 3، صح يا مس؟ فالثلاث بتروح مع الجذر التكعيبي بصير في عندي 2 تربيع اللي هي 4 والجواب شو بيساوي؟ يساوي 6. تمام يا مس؟ هيك تم. طبعا ضايل عندنا سؤال لحتى نوصل لنهاية الصفحة. السؤال الثاني يا مس، عندي أنا صندوق، شو في عندي؟ عندي صندوق. هذا الصندوق الحجم الخارجي له 27 بالألف، وعندي الحجم الداخلي له هايو من الخارج كم حجمه؟ 27 بالألف، واللي من الداخل حجمه 8 بالألف. بدي أعرف هاي المسافة اللي هون كم هي؟ هي عبارة عن سمك الصندوق، بدي أعرف كم سمك هذا الصندوق. لحتى أعرف يا مس بدي أطرح 27 بالألف ناقص 8 بالألف، يعني بدي أحكي هاي الحل 27 بالألف ناقص 8 بالألف شو بيساوي؟ 7 ناقص 8 بصير ما بصير، بتصير 17 واثنين 1. 17 ناقص 8 يا مس 9. 1 ناقص 0 1. بنزل الصفر تطلع يا مس سمك الصندوق 19 بالألف. هذا عبارة عن سمك الصندوق. هيك بنكون يا تامر وصلنا لنهاية حصتنا لليوم. يعطيكم ألف عافية وادرسوا السؤال بالدرس كتير منيح، وإذا في أي سؤال أو أي تعليق ابعتوا لي يا مس بالتعليقات. يعطيكم العافية.